السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم غادي نصاوبو معكم بسيطلات صغار بالدجاج كيجيو زوينين في المذاق. بسم الله، نبداو على بركة الله. عندي هنا كيلو ديال البصلة، تقريبا واحد 4 ديال البصلات كبار، كيلو ديال جوج كيلو ديال الدجاج. عندي هنا كيلو 800 غرام ديال الدجاج، واحد القبضة ديال المعدنوس، عندي هنا السمن، زيت المائدة، زيت الزيتون، وفي التوابل عندي الملح، سكينجبير، وفلفل اسود، خرقوم، عود ديال القرفه، سيبيسه، وقعقله، وحبه الهيل. نجيبو الطنجره ديالنا نديرو في هذاك الدجاج. انا قلعت له ديك الجلده ونقيته مزيان وغسلته، وغادي نزيد عليه ديك البصله، كيلو ديال البصله، وغادي نزيد عليه ديك العطريه. وكانت عندكم العطريه ديال الدجاج ديروا العطريه ديال الدجاج، انا ما كانتش عندي. غادي نزيد عليها معلقه صغيره ديال السمن، هذا السمن ماشي حار. نزيدو زيت الزيتون، وزيت المائده، تقريبا واحد نصف كاس بين زيت الزيتون وزيت المائده. غادي نزيد عليها شويه ديال المعدنوس، شويه غادي نخليه حتى الاخر ونديرو صافي. غادي نخلط هادشي مزيان، ندخلو هداك البصله مع داك الدجاج والعطريه، وغادي نحطهم فوق النار تقلاو. انا ما كنديرش الماء صافي، كنخليه كتقلى مزيان، كنقصلو في البوطه، وكنخليه يطيب في هذيك البصله اللي درنا. ما كنديرش فيه كاع الماء انا. ديك البصله مع داك الدجاج غادي يطلقوا الماء وغادي يطيبوا فيه، وكتكون النار مهيله. صافي من بعد ما طاب لي الدجاج غادي نحيدو. غادي نخلي هذيك الدغميره تشرب معنا. غادي نزيد فيها واحد المعلقه ممسوحه ديال القرفه، وغادي نزيد داك المعدنوس اللي كنت خليت، غادي نزيد واحد المعلقه كبيره ديال العسل. بغيتو الحلاوه ديروا تقريبا واحد 3 المعالق ديال العسل. الا ما كانش عندكم العسل ديروا سكر كلاصي ولا سنيده، تقريبا واحد 3 المعالق اللي كيبغي الحلاوه. صافي غادي نخليوها تشحر معنا مزيان حتى توقف على ديك الزيت ديالها، ما يبقاش فيها داك الماء. صافي غادي نزيد البيض. انا عندي هنا 8 ديال البيضات كبار، كان عندكم الصغار ديروا 10 ديال البيضات. صافي غادي نبقى نرمي البيض ونبقى نخلط حتى ندخلو داك البيض مع داك البصله مزيان. وغادي نرجعو للدجاج ديالنا من بعد ما برد. كنقطعو هكذا، كنفتتو، نقطعو قطع صغار. صافي بانت لكم شي عظم ولا حيدوه، نقطعو قطع صغار هكذا مزيان.
وغادي نشيو اللوز ديالنا. عندي هنا تقريبا 400 غرام ديال اللوز. انا كنت درتو في الماء وسلقته واحد شويه وحيدت له هذيك الجلفه ديالو ودرتو في الزيت وقليتو. الزيت خصها تكون بارده. وقليت اللوز ديالي من بعد ما تقلى غادي نطحنو دابا. انا غادي نهرمشو مغاديش نطحنو مزيان. بغيتو بسيطله ديالكم دزوهم في الفريكو طحنوا له هذاك اللوز مزيان. انا غادي بسيطله ديالنا غادي ناكلوهم في هذاك النهار. هرمشت اللوز. وغادي نزيد عليها واحد معلقه مسوحه ديال القرفه، واحد المعلقه ونص ديال السكر كلاصي. قلت لي كيبغي الحلاوه يدير تقريبا واحد 3 معالق ديال السكر كلاصي. انا ما كنبغيش بسيط لا تيكون حلوين بزاف. صافي غادي ندخل داك السكر مع القرفه مع اللوز مزيان نخلطوهم. وبغيتو هاد اللوز تنسموه بالماء الزهر نسموه، ولكن ماشي بالقرعه ديال الماء الزهر. عندي هذا الدجاج اللي فتتو، وهذه الدغمره ديال البصله والبيض هي ناشفه، وهذه الورقه اللي صاوبتها معكم كتجي رقيقه الورقه. وهذا اللوز مهرمش. قلت ولا بغيتو تنسموه بالزهر نسموه بهذا الساشي ديال الزهر، ولا بهذا الروح ديال الزهر. ما ديروش القرعه ديال ماء الزهر باش اللوز ما يرطبش معكم. وهذه الورقه الزيت اللي غادي نطينو بها الورقه ديال الزيت اللي كنت قاليه فيها اللوز. حتى الورقه كتجي منسمه بالمذاق ديال اللوز. صافي كندهنوا الورقه ديالنا وكنحط هذاك الحشو ديال الدجاج. وكنزيد عليه ديك الدغميره ديال البيض والبصله. وكنزيد عليه هذاك اللوز. صافي وكنردو عليها الورقه، كدهنوها بالزيت وكنردوها الورقه. غادي نعاود نزيد ندير الورقه الثانيه. كنديروا البلاصه الحرشه هي كتجي الفوق، والبلاصه اللي المسا كتجي لتحت. كندهنوا الورقه بالزيت. وغادي نحط السيطله ديالي. صافي وغادي نرد عليها الورقه باش
من الطيب كتجي الورقه البسيطه كي الفوق كي لتحت، ما تجيش واحد البلاصه رقيقه واحد البلاصه غليظه. صافي غادي ندهنها مزيان بالزيت وغادي نحطها في الصينيه اللي غادي تدخل الفران. كتجي بحال هكذا بسيطلات صغار. غادي نعاود معكم واحده اخرى. نديرو الدجاج ديالنا هو الاول، وكنزيدو ديك الدغمره ديال البصله والبيض. الطبقه الثانيه كتجي في الوسط، وكنديرو اللوز هو في الاخير هو التالي. صافي وكنردو عليها الورقه، كندهنوها بالزيت وكنردوها. واش من نديرو الطبقه الورقه عفوا الثانيه كيجي اللوز هو الفوق والدجاج هو اللي كيجي لتحت. من كنطيبوه كتجي الدجاج هو اللي كيجي في الصينيه لتحت واللوز كيجي الفوق. لكن ولا درتو طبقه ورقه واحده سبقوا اللوز هو الاول، وعاد ديروا الدجاج وديروا عاد التغميره. كتجي التغميره تاع البصله هي لتحت، اللوز كيجي الفوق. باش يبقى اللوز مقرمش ولا درناه لتحت وقلبنا الورقه وجا اللوز لتحت ودخلناها الفران كتهود هذيك، كانت شي زيت في هذيك الضميره ديال البيض والاخر، اللوز كيرطب معنا كيبقاش مقرمش. دايما اللوز خصو كيجي هو الفوق. صافي غادي نحطهم في الصينيه اللي غادي ندخلوها الفران. غادي ندهنهم بشويه ديال الزيت، والله بغيتو تخلطوا الزيت والزبده ديروا الزيت والزبده، انا درت الزيت. صافي غادي ندخلوهم للفران وغادي نقصوا الفران ونخليهم يطيبوا على خاطرهم باش تجي الورقه من الداخل مقرمشه ومن برا ما تجيش من برا مقرمشه والداخل تبقى هكذا ورقه عجينه. كتجي بحال هكذا من بعد ما طابوا كتجي الورقه مقرمشه كي الداخل كي برا. صافي كيجيو بحال هكذا. ان شاء الله غادي نوريها لكم في صحن تقديم. انا زوقتهم حبات دهنتهم بالعسل ودرت عليهم اللوز كونكاسي وشي وحبات درت عليهم اللوز يفيلي، وحبيبات درت عليهم السكر كلاصي وقرفه. غادي نقطع معكم وحده. كيجيو بحال هكذا، كتجي ديك الطبقه نتاع اللوز الفوق والدجاج كيجي لتحت والورقه كتجي مقرمشه. نتمنى يعجبكم الفيديو. في فيديو اخر ان شاء الله. هي بسلام عليكم في وصفات اخرى ان شاء الله.